السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم toujours في أزا الثقة. خوتي نحاولنا الحجر الصحي وانا نخدمو كما كنا 24 ساعة على 24 ساعة. الله يبارك فيك. هذا هو المحل تاع أزا الثقة ومرحبا بكم. انا نخدمو حتى 8 تاع الليل. خوتي اليوم حنقول لكم les porte-chaussures، les porte-chaussures في الات حاجة من نوع الرفيع. هذه فيها deux portes ouvrantes وفيها tiroir، حاجة في لاكار. خوتي نزيدو نعاود نوريكم ان شاء الله. يعطيك الصحة مدام، ربي يحفظك. شكرا، ربي يحفظك، يعطيك الصحة. نعاودو نزيدو نوريكم modèle ال deuxième، هذه بالمراية. الأولى وريناها لكم بلا مراية وهذه بالمراية. حاجة ثانية من نوع الرفيع، هذه avant arrière haute. خوتي وماشي كي نقول لكم تشوفوا فيها في اليوتيوب ولا في الصفحة، حنا ماذا بينا تلحقوا للمحل وتشوفوا سلعتنا ان شاء الله. هذه فيها deux portes ouvrantes، زدنا لها هنايا tiroir، حاجة من نوع الرفيع. خوتي la finition ما يحكي لكمش، الله يبارك. نزيدو نوريكم واحدة اخرى، هذا موديل واحد اخر. هذه ماشي في ال marron، هذه رايحة في ال clair. هذه درنا لها tiroir ودرنا لها هنا deux portes. ثاني حاجة في ال royal، حاجة haute. هذه حاجة من نوع الرفيع. وخوتي تبعونا toujours في الصفحة، دائما عندنا جديد ومازال كاين جديد. خوتي نزيدو نوري لكم موديل واحد اخر، هذا بالمراية، هذا avant arrière haute. هنا مخدوم deux portes وزدنا له هنا tiroir، حاجة من نوع الرفيع. وخوتي كي انا نقول لكم هكذايا، حنا ماذا بينا تجوا للمحل. كي نقول لكم la finition، حاب يقول بمعنى كلمة la finition. خوتي هاي la finition تاعها، حاجة من نوع الرفيع. نزيد نقول لكم هذا الموديل ثانيك، هذا ما فيش مراية، هذه ثانيك في ال haute bois haute. درنا لها deux portes ouvrantes وزدنا لها tiroir و la finition. خاوتي toujours خدمة واحدة، وتابعونا toujours في الصفحة، دائما عندنا جديد ان شاء الله. donc نزيد نوريكم موديل واحد اخر، هذا موديل واحد اخر ثاني toujours في ال haute، حاجة من نوع الرفيع. هذه درنا لها deux portes ثاني في gazelle، la finition كذا ومثلها. هذه تروح le rouge bordeaux، حاجة ثاني la finition خاوتي الله يبارك. وتابعونا toujours في الصفحة، كاين جديد، وديروا j'aime، ديروا commentaire، تابعونا في الصفحة في اليوتيوب، دائما عندنا جديد. خاوتي وتعز الثقة، راكم هنا نتوما في القلب ودائما رانا معاكم، هنا ولا عندكم في الدار، toujours انا معاكم ان شاء الله. سلام.